بحلقة طوني خليفة هالأسبوع. أنا بتركيا بساحة تقسيم. هيدول اللي وراي كلياتنا سوا لبنانية جايين ياخذوا أدوية. ليش الأسعار هالقد في فرق بين لبنان وبين تركيا؟ بكل فخر طوني خليفة خلى الدواء بلبنان يصير أرخص من تركيا. طوني خليفة 2 9:30 المساء على الجديد.